مسافر ورايح لابويا اللي فوق، بودع في غربة استمرت سنين، غرب بس جايب في ايده الشروق، ورايح لحضنه اللي مليان حنين. مسافر ورايح لابويا اللي فوق، بودع في غربة استمرت سنين، غروب بس جايب في ايده الشروق، ورايح لحضنه اللي مليان حنين. ملايكة وزفت وداع بالشموع، وليه بس تبكوا عليا بدموع؟ يا بخت اللي يوم ينادي يسوع، يطيب بلا انسى ويشفي الأنين. ملايكة وزفت وداع بالشموع، وليه بس تبكوا عليا بدموع؟ يا بخت اللي يوم ينادي يسوع، يطيب بلا انسى ويشفي الأنين. مسافر ورايح لابويا اللي فوق، على كتفي شايل جبل من أغار، سنين عشت فيها أنا والسكات، وأغمض عينيا أشوف ذكريات، أفتح أشوف مدد للإيدين. على كتفي شايل جبل من أهات، سنين عشت فيها أنا والسكات، وأغمض عينيا أشوف ذكريات، أفتح أشوف مدد للإيدين. مسافر ورايح لابويا اللي فوق، تعب عمري كله ودرب الألام، في لحظة ما أشوفه بيخلص أوام، تتوه جوا صوتي حروف الكلام. وحشني يا أبويا يا دوب كلمتين، تعب عمري كله ودرب الألام، في لحظة ما أشوفه يخلص أوام، تتوه جوا صوتي حروف الكلام. وحشني يا أبويا
بالصلاح عنا في كل حين ويغفر لنا خطايانا يا رب رحم. هذا نسأل كل صلاحك يا محب البشر إنما نكمل هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام مع خلفك كل حسن وكل تجربة وكل فعل الشيطان ومؤامرة الناس الأشرار وقيام الأعداء الخائفين وضاربين إن العالم سائري شرحات وعن نفس عبدك المطلق البلاد فرانسيس وموضعك المقدس الدم أما الصالحات والنافعات والفقريات لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن توصل الحياة والغالب على كل قوات العالم. إلى
وجهك ولا يتهرب في وجهك. إن صعدت إلى السماء فأنت هناك، وإن هبطت إلى الهاوية فأنت هناك أيضا. وإن أخذت لي أجنحة وعظمتها باكر لأسكن في أواخر البحر، فإن يدك هناك تهديني ويمينك تمسكني. هللويا. تحيا نفسي وتباركك وأحيا وتعينني. نظرت بسخر في الدار فأطلب عبدك أن لم أنسى وصاياك. سمع السماوات للرب والأرض أعطاها، لأن البشر ليس الأموات يباركونك يا رب، ولا كل الأرضين في الهاوية، لكن نحن الأحياء الذين نباركك يا رب الآن وإلى الأبد. هللويا. أحببت أن يسمع الرب صوت تضرعي، لأنه هو مال سمعه إلي. وفي أيام دعوته لأن أوداع الموت اكتفتني، وأشهد ليل الهاوية أصابتني، لأن الضيق وحزن. فدعوت اسم الرب يا رب لك نفسي. الرب هو رحم وبار وإلهنا يرحم. حافظ الأطفال الصغار والرب تواضعت فخلصني. ارجعي يا نفسي إلى موضوع راحتك، لأن الرب قد أحسن إلي. خلص نفسي من الموت وعيني من الدموع وعيني من الزلل. الأرض الرب أمامهم في قوتنا.
كل واحد يبقى
أن الابن لا يقدر أن يفعل شيئا من ذاته
إلا إذا رأى الآب فاعله، وما يصنع الآب يصنع الابن أيضا. الآب يحب الابن وكل شيء يصنع يريده إياه، وسيريه أعمالا أعظم من هذه لكي تتعجبوا أنتم، لأنه كما أن الآب يقيم الموتى ويحييهم، كذلك الابن أيضا يحيي من يشاء. وليس الآب يدين أحدا، بل قد أعطي الحكم كله للابن، لكي يكرم كل أحد الابن كما يكرمون الآب. ومن لا يكرم الابن فلا يكرم الآب الذي أرسله. الحق الحق أقول لكم أن من يسمع كلامي ويؤمن بالذي أرسلني فله الحياة الأبدية، ولا يأتي إلى دينونة، بل قد انتقل من الموت إلى الحياة. الحق الحق أقول لكم أنه ستأتي ساعة وهي الآن، حين يسمع فيها الأموات صوت ابن الله، والذين يسمعون يحيون. كما أن للآب الحياة في ذاته، كذلك أعطي الابن أن تكون له الحياة في ذاته، وأعطاه سلطانا أن يحكم، لأن ابن الإنسان لا تتعجبوا من هذا، فإنه ستأتي ساعة حينما يسمع فيها كل من في القبور صوته، فيخرج الذين صنعوا الصالحات إلى قيام الحياة، والذين صنعوا السيئات إلى قيام الدينونة. والمجد لله دائما. بعظيم رحمتك. افتح لها يا رب باب البر الذي تدخل وتتنعم عليه. افتح لها يا رب باب
وأسرتهم وأهل بيتها يا رب اكرمهم صبرا واعبرهم قبرا صالحا سمائيا بشفاعة سيدتنا القديسة مريم وجميع صفوف السمائيين، فلتكن رحمتك ومنك مع شعبك وعافيهم برودة، وثبتنا في إيمانك الأرثوذكسي، كن ناصرا لنا من المؤمنين، نثبت لك أيها المسيح إلهنا مع أبيك الصالح والروح القدس لأنك صلبت وخلصت. مريم العذراء لا تصرف عنا عن الله صدوقي لأنما أمر الله بين أمواتي وفي السادس كما الكتب صعد إلى السماوات ويستعلم من هديه وإذا يأتي في مجده بيده الأحياء والأموات التي ليس فيه قضاء. نعم نؤمن بالروح القدس الرب المؤمن بالصفات لازم تروحه مع الآب والابن الله في الأنبياء كنيسة واحدة مقدسة ومعرفتين نعترف معه في واحد المغفرة الخطايا بالمسيح منظور الباب أبائنا القديسين الرؤساء الأساقفة أبائنا الأساقفة أبائنا القمامسة أبائنا القسوس وأخواتنا الشمامسة أبائنا الرهبان وأبائنا المالين وعن نياح كل المسيحيين ومعهم نفس المرحوم ميلاد فرانسيس في فردوس النعيم، لكي المسيح إلهنا ينيح نفوسهم أجمعين في فردوس النعيم، ونحن أيضا يصنع معنا رحمة ويغفر لنا خطايانا. إبراهيم وإسحاق ويعقوب ومعهم أيضا ميلاد فرانسيس، علم في الموضع على ما راح في فردوس النعيم الموضع الذي هرب منه الحزن والكآبة والتناول فيه نور القديم سيقة مكسبهم في اليوم الذي رسمته كموعظة غير الكافة لهم خيرات موعدك ما لم ترى أن تسمع به الأخطر على قلب بشر ما أعددت يا الله المحب باسمه القدوس، لأنه لا يكون موت لعبيدك بل هو انتقال، وإن كان العقل توال أو تفريط كبشر وقد لبسوا جسدا وسكنوا في هذا العالم، فأنت كصالح ومحب البشر اللهم اغفر لهم عدلك المسيحيين المرسلين الذين في كل المسكونة من مشارق الشمس إلى مغاربها ومن الشمال وكل واحد باسمه وكل واحدة باسمها يا رب نيحهم، ومعهم أيضا ميلاد فرانسيس
نيحهم ونيحهم واغفر لهم خطاياهم، فإنه ليس أحد طائر من ناس ولو كانت حياتهم معها الأرض. أما هم يا رب الذين أخذت نفوسهم ومعهم أيضا بلاد ورمسيس نيحهم وليستحقوا ملكوت السماوات، وأما نحن كلنا فهب لنا كمال مسيحي يرضيك، وأعطيهم وإيانا نصيبا وميراثا معك فرد دين إيسيك دايما بنقول ايه؟ ربنا يعيننا زي ما عاد، ربنا يجيبنا
تقول كده عن كده. هو ده حاجة الإنسان المتقبل. إحنا بقى مطلوب مننا إيه؟ مطلوب مننا حاجتين مهمين أوي. أول حاجة الاستعداد. مشكلتنا والحبيب أبونا في الكلمة اللي هقولها يعني مشكلتنا إن إحنا بنتأثر أوي في الجنازات وكده، ونقرب من ربنا يوم 2 3 شهر يعدي ال40 وبعد كده يحصل إيه؟ كل واحد ينسى نفسه ويعيش في الدنيا زي ما هو عايشها طول العمر. إمتى نتذكر ونرجع تاني؟ لما بنتقابل في جنازة تاني. مش بيحصل كده. لكن السؤال، هل حد فكر إن ممكن الجنازة الجاية اللي نتقابل فيها دي تكون بتاعته هو؟ كون إن ربنا مدينا لحد دلوقتي نفس عمال يقول لك إيه؟ استعد. ممكن أي وقت تقابلني. أما تقابلني هتقول إيه؟ هتقول زي ما بولس الرسول قال الاجتهاد أنطلق وأكون مع المسيح ده أفضل جدا، ولا هقول أنا مش مستعد، أنا مش عارف أعمل إيه، أنا ما عملتش حسابي للحظة دي. يبقى أول حاجة الاستعداد. تاني حاجة الخضوع لإرادة الله. ساعات كتير برضه سامحوني بنقعد نعاتب ربنا. إحنا دايما في الانتقال مع أحبائنا عادة يعني بنسبة كبيرة ما عندناش غير كلمتين اتنين. ليه يا رب ما كانش وقت؟ دايما الكلمتين دول في لساننا. مثلا لو ربنا سمح بانتقال ولد صغير، ليه يا رب ما كانش وقته؟ كنت تستنى لحد اما يكبر شويه ويشتغل. طيب ربنا خلاه عايش وخد حياته اول ما اشتغل، ليه يا رب ما كانش وقته؟ كنت تستنى شويه لحد ما يتجوز ويخلف. صح؟ طب ربنا خلاه يتجوز ويخلف برضه نعترض، ليه يا رب ما كانش وقته؟ كنت تستنى لحد ما اولاده يكبروا حتى عشان يطمن على عياله. طب ربنا سمح بكده يعترض برضه، ليه يا رب ما كانش وقت؟ كنت تستنى لحد ما اولاده يتجوزوا ويفرح بولاده. في كلتا الاحوال عندنا الكلمتين دول. صح؟ لكن ربنا دايما بيختار الانسان في احسن حاله، لازم نخضع لإرادة الله. داود النبي الملك العظيم لما كان ابنه على فراش الموت قلع لبس الملك ولبس المسوح وصام، ما كانش ياكل ولا يشرب عشان ربنا ايه؟ قعد يتضرع لربنا يخفف له ابنه. لكن بعد كده حصل ايه؟ ربنا خد الولد عنه. ربنا ده عمل حاجه غريبه. اول ما هم قالوا خلاص ابنك يعني راح عند ربنا، عمل ايه؟ لبس الملك وحط الخدم في ايده وطلب اكل عشان ياكل. الناس حتى يعني استغربت، يعني انت كمان ده انت لما كان ابنك لسه يعني على صراع الموت كنت زعلان وتعيط وصايم ما تاكلش. لما ابنك ربنا ياخده تاكل وتشرب وتلبس لبس الملك وتعيش حياتك عادي. قال لهم ابو واحد قال لهم ايه؟ وضمت اصبعي على فم وسكت لانك فعلت، انا ساذهب اليه اما هو فلن يرجع الي. عشان كده احبائي اخضع لإرادة ربنا، استعد تنال الأبدية. راحة منيحة لرحمنا الكريم الرب يعزينا ويعزي كل أفراد الأسرة المباركين. لإلهنا كل مرة وكرامة من الأبد. أنا مش هوعى الصلاة بس أقدم
Roma, cemiterio, Kiesis, Kiefisos, تعزيات معينة لسيد الغربة وصحبتها، ولكن أريد أن أقول 3 دقائق بس. أولاً أنا شخصياً أشكر جداً الأخ عاطف محروس ابن خالد. عاطف لم يتحرك من جنبه بمجرد ما دخل المستشفى، وكان معه باستمرار وكانوا يشغلون وشاف حاجات حقيقية مهمة جدا كان عاطف ياخذ منها. وأيضا أخص بالذكر أيضا الأخ أشرف زكي، حقيقي هو من ساعة ما كان الولاد عنده مشكلة وهو كان يتابعه وكان يتصل بي باستمرار. في خلال 10 أيام الأخيرة حوالي 17 يوم من ساعة ما دخل المستشفى وبعدين خرج واتصل بي وقال لي هرجع تاني المستشفى بعد 10 أيام. فكنت بتابعه أنا وعاطف، وجه في وقت من الأوقات قال لي يا أبونا أنا عايز أعمل تاني فوق. قعدت معاه وكان كان موجود في الوقت دوت اللي عملنا جه هنا، جه من أمريكا وقعد شوية ورجع تاني. فقال لي أنا عايز أعترف بكل اللي فات في حياتي. فقعدت معاه حوالي 3 ساعة، وبعدها قلت له لا أنت هتموت. قال لي أنا قلت له بس مش هتموت بقى، أنت هتنتقل يا حبيبي. وأخذها بمنتهى السهولة يعني. قلت له أنت هتمشي خلاص، الدكاترة بيقولوا. قال لي أنا عارف الدكاترة قالوا إن هو، ودخلنا أنا وعاطف عند الدكتور قال مفيش أمل هو يمشي. فقلت له ما الحاجات دي المفروض يبقى بالوضوح يعني عشان يستعد ويتناول. قلت له أنت مؤمن بأن هذا هو جسد المسيح قدامه يعطى لمغفرة الخطايا وحياة أبدية لكل من يتناول. أنت تتناول دلوقتي وأنت اعترفت وربنا أعطاك هذه الفرصة عشان تروح معه وبشرت أمامك البلاد وستدخل إلى الفردوس يا بلاد. فاستعد. وأنا شخصيا فرحت جدا، أنا فرحت بانتقال البلاد، لأنه يعني دي فرصة قليلة جدا للإنسان حينما يأخذ هذه الفرصة في حياته في نهاية حياته علشان يستعد هذا الاستعداد. ولا يمكن لأول مرة أقول لواحد، لا يمكن تاني مرة أو ثالث مرة أقول له أنت هتمشي هتموت، أقول له هتموت وبعدين أفهمه يعني إيه يموت، الدكاترة وبطل وكده. فأنا مبسوط في هذه الحالات بروح السماء على طول الفردوس مع إبراهيم وإسحاق. ربنا يرزقكم ونستفيد من هذه الحالات يعني ونتوب كلنا ونرجع للمسيح. أنا بشكركم جدا. تعزينا يا أستاذ الأولاد، يا أستاذ حماد وأخونا شكرا لكم وجيتم من أمريكا عشان هنا أعطوا شكرا جميعا والمجد لله دائما أبانا الذي في السماوات كل شيء كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر أيضا للمذنبين
يكون يفضل باسمه آمين سيشوفي كما في السماء كذلك الأرض لنا كفاف عظيما لنا ذنوبا كما نقول على المذنبين إليه لا تدخلنا في البلاء من الشريك في المسيح صار بنا أن لك الملك والقوة والمجد الأبدي لما نلاقي السما بتشاور على حد عشان يسكن فيها يبقى أكيد مش لازم نحزن إنما نفرح أوي علشانهم كلنا عايشين هنا بنجاهد لسه ما عايزين نوصل ليها هما كانوا ضيوف على الأرض ورجعوا من تاني لوطنهم اللي سبناه مش بيموت أصل إلهنا إله أحياء ده بيسبقنا على الملكوت مع القديسين والشهداء اللي سبناه مش بيموت أصل إلهنا إله أحياء ده بيسبقنا على الملكوت مع القديسين والشهداء عطشاني تكمل قريب أمريكي أبا عطشاني تكمل ربنا ساعته أكيد مظبوطة ولا بتقدم ولا بتأخر هو شايف إن التوقيت ده هو أفضل توقيت ما بيفرقش معاه السن سواء كبير أو لسه صغير المهم مين مستعد وكان سهران وقلبه نشيط اللي سبناه مش بيموت أصل إلهنا إله أحياء ده بيسبقنا على الملكوت مع القديسين والشهداء بعد ما كانوا هنا معانا بقوا شفعنا في الكنيسة ذكراكم هتعيش جوانا يا حبايبنا في الكنيسة يا حبايبنا في الكنيسة الناس راحوا يسابوني أبكي عليهم ليل ونهار وأسأل نفسي ليه يفوتوني حزني في قلبي غمرة نار أغلى الناس راحوا يسابوني أبكي عليهم ليل ونهار وأسأل نفسي ليه يفوتوني حزني في قلبي غمرة نار أنا مش قادر أعيش من غيرهم أنا مش قادر
وبستر حنانهم غطوني، كانوا شايليني جوا عيونهم من نبع محبة بيسقوني، حسيت بالدفى بين أحضانهم وبستر حنانهم غطوني، بس في لحظة سابوني وراحوا، سابوا قلبي يدوب في جراحه، وعلى سنين عمري بكوني. بإيديك يا يسوع طيبني، الماضي ذكرى تغلبني، حاسس إني لوحدي في عالم، والأحزان مش راضية تسيبني. بإيديك يا يسوع طيبني، الماضي ذكرى تغلبني، حاسس إني لوحدي في عالم، والأحزان مش راضية تسيبني. اللهم اجعلنا مستحقين وكل شكر يا أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطنا اليوم، لا تدخلنا يا رب في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، أن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. التراب عاد إلى التراب والروح رجعت إليك يا خالقنا وإلهنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا. يبس الجسد وانحلت القوى الحساسة، هدأ القلب وبطل القتال، وصمت الآذان وصمتت الآذان، وأغلقت العينان، وبطل نفس الأنف، وخرس اللسان، هدأت اليدان. ممكن بالراحة بس لو سمحتوا نسمع الصلاة أهم يا جماعة. استراحت الرجلان وعادت العناصر إلى موضعها، والروح العاقلة صارت عندك في موضع المجازة، لأنك إن أخذت بالآثام يا رب من يقدر يقف أمامك؟ أنت الرؤوف الرحوم، على صنعة يديك تشفق علينا في كل حين، كالأب الصالح محب الصلاح لبنيه، المشفق على الذين ولدهم من الصغر إلى الكبر، ومن العبد إلى الحر. هؤلاء جميعا شركاء في جسد ابنك الوحيد ربنا يسوع المسيح، آن وكل أوان وآذار الدور كل أمين. نخضع برؤوسنا أمام مجدك وننحني لك أعناق حواسنا بإنساننا الداخلي والخارجي كعبيد لك يا الله الضابط الكل، ونسأل صلاحك المملوء رأفة على هذه الوديعة التي هي نفس عبدك مينا الذي هو تذكاره في هذا اليوم، فليكن قيامه أمامك ودخوله إليك بأمرك المعطي الحياة وإرادتك الطوبوية في كل حين، وليكن وقوفه أمامك مستقيما وبصلاحك المملوء رحمة. اسمح له بموضع راحة، اسمح له موضع برودة ونياحا في مساكن القديسين إلى قيامة الصديقين، ومجازاة كل العالم بمشيئتك، وإعلان ربنا ومخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي يليق بك المجد معه مع الروح القدس المحي المساوي لك الآن وكل أوان وإلى دار الدور كلها آمين. أبانا الذي في السماوات، تقدس اسمك، يأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر للمذنبين، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، أن لك الملك والقوة والمجد للأبد آمين. امضي بسلام كما أعانك الله يعيننا. لا مش هبكي أغلى حبايبي مهما فراقهم أثر فيا، راضي أنا بنصيبي ونيبي واللي بيقسمهولي فدية. لا مش هبكي أغلى حبايبي مهما فراقهم
بيطلب تاني ودعته نسبة روحه بتعمل فينا كلنا ملك ايديه وصنعته والدمعة ليه تملى علينا لما بيطلب تاني ودعته الأحزان زادت حواليا ربي سمح بيها وجربني كانت تجربة قاسية عليا لكن ليسوع بتجربني الأحزان زادت حواليا ربي سمح بيها وجربني كانت تجربة قاسية عليا لكن ليسوع بتجربني مش راح تبكي في لحظة عيوني ولا يوم الأحزان تكسرني اللي فاتوني دول وحشوني بطلب من ربي يصبرني مش راح تبكي في لحظة عيوني ولا يوم الأحزان تكسرني اللي فاتوني دول وحشوني بطلب من ربي يصبرني صبرني يا رب على الفراق على موت أغلى الأحباب صبرني يا رب على الفراق على موت أغلى الأحباب عزايا إنه في السماء لكن ألم قاوي الغياب عزايا إنه في السماء لكن ألم قاوي الغياب معك يا يسوع أفضل جدا أفضل من دنيا الأتعاب معك يا يسوع أفضل جدا أفضل من دنيا الأتعاب كفاية إنه في سماء لكن فراق عني عذاب كفاية إنه في سماء لكن فراق عني عذاب كان أقرب قلبي ليا حبيبي ونور عينيا كان أقرب قلبي ليا حبيبي ونور عينيا قلبي وجعني على فراقه أصحى وبات ودموعي في عينيا استراح من أتعابه لكن كسر قلب أحبابه استراح من أتعابه لكن كسر قلب أحبابه برني يا رب التجربة صعبة عايش ازاي بعد غيابه صبرني يا رب على الفراق على موت أغلى الأحباب صبرني يا رب على الفراق على موت أغلى الأحباب عزايا إنه في السماء لكن ألم قاوي الغياب عزايا إنه في السماء لكن ألم قاوي الغياب معك يا يسوع أفضل جدا أفضل من دنيا الأتعاب معك يا يسوع أفضل جدا أفضل من دنيا الأتعاب كفاية إنه في سماء لكن فراق عني عذاب كفاية إنه في سماء لكن فراق عني عذاب تجربة قاسية عليا مريرة زرعت فيا أحزان كتيرة
تجربة قاسية عليا مريرة، زرعت فيا أحزان كتيرة، كأن روحي راحت مني وهتنكرني سنين طويلة. صبرني يا رب على الفراق، على موت أغلى الأحباب. صبرني يا رب على الفراق، على موت أغلى الأحباب. عزايا إنه في السماء لكن ألمني قوي الغياب. عزايا إنه في السماء لكن ألمني قوي الغياب. عنك يا يسوع أفضل جدا، أفضل من دنيا الأتعاب. معك يا يسوع أفضل جدا، أفضل من دنيا الأتعاب. كفاية إنه في سماء لكن فراق عندي عذاب. كفاية إنه في سماء لكن فراق عندي عذاب.